الخير عليكم يا ناس الخير، جوسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في ديوركم. راكم ملاح، راكم لاباس، راكم توجدوا في الفاليزات، راكم هابطين، ما راكوش هابطين. الطريق سلامه لا ورايح، الطريق سلامه عليه. انكم رانا داخلين في الصيف، جبت معكم واحد الوصفه ما شاء الله، يعني خفيفه تاع الصيف. سمحوا لي نهضر شويه يعني عويقله باسكو الدرسه راهي تقتل فيا. جيت معكم بواحد الوصفه تاع الصيف، قلت لكم تاع الصيف. هنا وجدت كيس كباب، هاي لك وجدتها بالبصله، نديرو فلفل الكحل، المعدنوس وفلفل الكحل والفلفلات ولي زيبيس تاع الشوايات. هادو ما راح نشويهم وحدهم، هادو وجدتهم دو ابار. هنا عندي لا طوماط، هنا عندي هادو تاع المركز، هادو صغيورين. هنا عندي فورماج كيما تحبي، بورسيون، عندي تاع طالي، وعندي فاش كيري. هنا عندي لو طون، هاوليك لو طون. هنا عندي لا سالاد مقطعه، شوفوها كيفاش تقطعي لا سالاد تاعك اختي. هنا عندي شامبينيون قليتهم غير في الزبده، برك جوزتهم في الزبده باش يرجعوا لي هاد لاكولا حبيتها. وهنا عندي لو فورماج غابي، هاوليك فورماج غابي. هنا عندي زيتون خضر، زيتون كحل، زيتون كيما تحبي انتيا. هنا عندي شامبي واسمهم لي كورنيشون، سمحوا لي. هنا عندي لي كورنيشون. وهنا عندي لا موزاريلا باش نديرهم في الشلاطه تاني باش نجوز يبان سالاد تاني. وهنا عندي الترونش تاع الفورماج تاع لي ساندويتش. وهنا عندي تاع بولي، هنا لي ترونش تاع بولي هنايا. هنا عندي كاشير هكايا تاع لا داند، هنا عندي لا داند. هنا تولي اختياركم نتوما، تحبوا كاشير تحبوا كيما تحبوا نتوما. وهنايا عندي هادوما تاع راح نعمر هكايا، شريتهم هكذا تحبي تعمريهم. وهنا عندي الخبز الطاكوس هذاك الصغير ماشي الكبيره، كاين كبير وصغير. هنا نبداو على بركه الله. هنا كيفاش راح نبدا معكم، ونزيد نقول لكم باللي درت الفورماج. كنت وريت لكم الفورماج كيفاش ديروها، قلت لكم 2 كيسان حليب مع فورماج بورسيون مع فورماج اللي يكون عندكم في الدار مع لو غابي مع انكوير تاع الفارينه. ومن بعد ديروا له قرصه فلفل الكحل، هذه هي ديروهم في الكاسرونه قاعدين. وهنا راح ندير بهم لاصوص. نبداو على بركه الله. هنا بسم الله راح نجيب غير السيزو لو بانسو ونتكلوا على ربي ان شاء الله. وهنايا نسيت ما قدمت لكمش، سمحوا لي، هذا واش تاع. وهنايا درت هنا كانت عندي امبول تاع فيونداشي هكا، لا فيونداشي بلا ما درت لها بصل ولا، جوزتها في مقيله وحدها. ودرت اسكالوب، كانت عندي واحد طرونشه تاع سكالوب، شوفوا ان طرونش دو سكالوب، زيد جوزتها تاني وفتتهم قاعدين. وهنا دوك نوريكم المقادير واش راح ندير بهم. هنا تاني عندي الخبز بان دومي نسيتو قاعدين. هنا عندي بان دومي تاني نسحقو. وهنا على بركه الله لي زانغريديان كاع ندنيهم لهيها. Je vais juste pousser toutes les ingrédients là-bas. ونجيب ان حطيبه واحده اخرى. فوالا je vais juste prendre ça hop là-bas هكا باش تقدروا تشوفوا كيما لا ساكاشي. je vais mettre de côté parce que après نشويها. فوالا وهنا ندير، هنا نحكموا نبداو في الخبز تاع التاكوس. نحكموا طرونش دو تاكوس، لا طرونش هذه دو تاكوس نحطوها هكا. كوم قلت لكم بلي لا ديرنيير فوا راني شريت هذاك تاع لاخر، جو سوي تري كونطونط باش مابقاش هذاك. قلت لكم الفورماج اللي يكون عندكم بورسيون. فوالا تحكمي هكا الفورماج، بسم الله تحكمي هكا الفورماج، طالي هكايا، طالي قاعدك. ابخي لي صوص نتوما لي صوص واش ياكلوا ولادكم،
سي با ميتونون باسكو شفتو ديجا لو بلون دو طرافاي الله يبارك داها كاع يديك غير لي زانغريديان هادوما درتهم في بيسنات صغيورين يعني ماشي كبار باش قدرت نوري لكم هكذا. فوالا انا حنوري لكم كيفاش راح ندير وصدقوني هايل هايل هايل. شوفوا هكا في الصيف من الناس اللي تحب تروح للبحر تديهم هادوما. كم غدا ان شاء الله عندنا انيفرسير في لو بارك ان شاء الله يا ربي ما تصبش الشتا على الطفل المسكين باسكو انا دايرين له اون بيل انيفرسير تري بال انيفرسير. راني غير مع لي زانيفرسير هنا هذا باسكو هاد الايامات راهي الشتا ان شاء الله ما تكونش شتيه ان شاء الله. هادوا ان شاء الله ما تكونش هكا. نتوما عندكم كاشير ديروا كاشير، انا عندي هذا ندير هذا. شوفوا تحكموا اون طرونش هنا. انا نوري لكم كل حاجه نوري لكم فيها زوج ولا وحده راكم تشوفوا معايا راكم تخي بيان. ناكل جي سور جي هكا واش نحب نحكم هذيك لا سالاد. شوفوا لا سالاد جو مي لا سالاد هكا هكا بسم الله باش ما ندير جو برون طوماطيش جو مي لا طوماط هكا ثاني. طوماطيش تقطعوها رقيقه ماذا بكم رقيقه. هنا جو برون ثاني قبل ما جو برون دوكا ندير فورماج جو با ندير هذا جو نبلي كاع الفورماج. هادو لي طرونش تاع لو بولي لي طرونش تاع بولي ولا لي طرونش هادو تاع ساندويتش تقدري تحطيه ميم من الفوق هكا باش تجي بنه اشلاضه. فوالا ديروا فورماج غابي تحكمي الفورماج غابي تديريه من تحت لا سالاد. أكلة عديمة عديمة عديمة. تحكمي اون صوص بيضاء نوريها لكم. يكذب عليكم كواليس قد ما تجيبي دوزان قد ما تجيبي الدوزان كواليس. ديري اون صوص هادي هاد لا صوص ديريها هكا غير شويه برك. فوالا ما تكتريش هاد لا صوص. فوالا ومن بعد نحكم هنايا نجيب لي كيربون ثاني نحكم هنا. شوفوا نغلق شوفوا نغلق غير بالعقل غير بالعقل. الخبز تاعي نغلقو غير بالعقل. نغلقو هكا هنا واش نحكم بابي هكذا. هنا نشوف كي درت لاصوص طلقت لي سي بيان. هنا نشوف لا ماشي معمر نزيد هكذا نحكم لا سالاد دو كوتي هكا نزيد ندخل لا سالاد باسكو باش نقطعو تجيني شباب. نحكم بالفورماج هكا تاني ان كوتي هكا نديرولو ان كوتي نديرولو تاني كيف الفورماج غابي. فوالا تعمريه الفورماج غابي تحكميه تحكمي هكا تحكمي الساندويتش تاعك ونغلقتيه مليح. زيرتي عليه وزيدي تزيري عليه بهاد لو بابي. من بعد تحكمي هنايا
تحكمي هكا. خلاص نقدر نديرو بيدي. تحكمي هكا هكا فوالا، وتحطيه في الفريجيدير. تحطيه وين؟ في الفريجيدير. هنايا نزيد نعاود ندير معكم وحده، ولا ما نقدرش ندير معكم وحده باسكو راني عندي بزاف. انا نوريكم واش راح ندير وانتم داك الساعه بقوني لا ديسيزيون كومون فو فيت. هنا نحكم لو بان دو تاعي باش ما يجينيش طويل. فوالا جو برون لو بان دو مي، جو برون 3 بان دو مي هكا باغ اكزومبل. هكا اصبروا عليا. نحط هذا في الفريجيدير نعاود لكم. فوالا نحكم هنايا باش تشوفوا. نحكم هنا البان دومي درت 3. تحكموا اونطر هذا تاع البياسات تقطعوه هكا. فوالا هكذا حبيت ويجوكم. فوالا تجيكم كي حلوة الطابع. فوالا والمات مدورين هكذا حبيتهم انا. ومن بعد هنايا فوالا تحكموا هذا الفرماج. تحكموا 3 هكايا فرماج. على بالكم بلي الفرماج نسحقوه توجور. نقول لكم الفرماج نسحقوه ما ماحش نرموه جامي نرميو الفرماج. فوالا نحكم هكا. نزيد ندير 3 هكذا. فوالا هذا واش راني حابه. فوالا وهنا ندير هكا نخلي هذوك 3 توجور لنا. وهنايا ندير الكاشير. على بالكم بلي الكاشير ما راحش يدير لي هذيك الدوره بصح راح نستغل شويه. وقبل ما نستغل دوك نوريكم حاجه ما درتهاش. تحكموا موس تقطعوا هذاك كاشير هذاك غير القيوط ماشي حاجه. فوالا كيما انا نديرو هكا دوكا نجيبه لكم شوفوا. هاوليك شوفوا واش درتو. قطعتو هكا نحيلو غير هذا. قلت لكم اكله صيفيه اللي تحب تديها للبحر اللي بروغرامي. كاين بزاف اللي بروغراميو، كاين اللي بزاف اللي بروغراميو يروحوا وحدهم، كاين بزاف اللي بروغراميو يروحوا مع لي كوبين. كل واحد كيفاش يحب يروح. هنا نحكم هذا نطاليه بالفرماج. شوفوا هذا باش يشد لي. ومن بعد نحكم هذاك هنايا. نزيد نحكم هذا الفرماج. قلت لكم اللي عندكم اي فرماج اللي يكون عندك في الدار تقدري ميم تخدميه. الفرماج اللي وريته لك تقدري ميم تخدميه وتطالي به. راني ناكل على بالكم تشاهدوا. فوالا راني نهضر معكم وناكل والله العظيم قسما بالله راني ناكل. على بالكم اللي خدمت فمي ما كليتش سبحان الله. كليت طاكوس مع حبيبتي وكلينا الشاورما الثاني. لا فيغيتي كلينا يعني في الحقيقه صافي كليت يا يما. نمسح هنايا راكم تعرفوا. انا نوري لكم هنا تحكموا. هنا تحكموا هكا. تحكموا لا سالاد تحبوا تحطوا لا سالاد حطوا لا سالاد. كما تقول بنتي سالاد جامي مالاد. ما تكتروش في الشلاضه حطوا غير شويه هكذا في الميليو زعما. سالاد جامي مالاد غير ان بتي بو بركا ماشي. وطونشه تاع الطوماطيش تاني من تخش تاع الطوماطيش قلت لكم ديروها ارقي وقع. تحكموا هنا الكاشير. شوفوا الكاشير هنا
كي تشوفوه ماشي رقيق، شوفوا هكا كي تشوفوه ماشي رقيق تحكموا الموس، زيدوا تحلوه هكا باش يجيكم بيان. حبيتو بيان رقيق ماشي انا كوم انا راني ما درتوش بيان، دوك نعاود نديرو البلون دو طرافاي تاعي ونعاودو باذن الله. تقدروا ديروا ميم 3 بزاف. هذا جاكشي، هذا جاكشي كذا واحد غير يبعد بالك غير على يدو برك شنو يصرالو. سما هذا سما هاك هنا نحكم هذا، نحكم لو بروميي نديرو في الدوزيام، والدوزيام نديرو في التروازيام هكا. شوفوا الساندويتش كيفاش يجي. راني نعلق معليش سي با كراف. هنا تحكموا هكا لو ساندويتش تاعكم، ديروا له السلام اكيد. هنا تحكموا هذا. هنا حبيتو ديروا الزيتون باغ اكزومبل، نوريكم قلت لكم نخدمهم انا وبعد وحدي. هنا حبيتو ديروا حبه زيتون هكذا، والزيتون كيما تحبي انتي. وهنا تحكمي حبه كورنيشو، تخدميها صح تخدميه يجيك هايل، بصح فيه خدمه وديري هكا. شوفي هذا هاوليك وانتيا برك حبيت برك ناكد لك على حاجه. وراهو اوتر بياس هذايا انت تحبي ديري الكاري، تحبي ديري كيما تحبي انتيا. هاو الساندويتش كيفاش يجي، هاوليك الساندويتش كيفاش يجي، هاوليك. هنا نولو الحاله الثالثه باذن الله. قلت لكم باش انا نخدم كل شيء سي فري. نحكم هذه بالنسبه للصيفه، نحكم هذا. على بالكم بلي حنا ميم ندير لاباط فيتي، ما كنخدمهم بلاباط فيتيه يعني غير باش شريتهم برك، ماشي انا شريتهم باسكو انا نديرهم في الدار. تحكموا هذاك لو شابو، فوالا لو شابو لازم يطيح كاع. تحكموا هكا الشابو تاعو، هذا اللي حبيت نوريه لكم. وتشي كباب هذاك حتى نقليه وكلش باش نزيد نوريكم كيفاش ندير تشيز كباب. اسمع انا نخدم دوك هادو وحدي غير باش نوريكم برك. فوالا هنا يكون عندكم هاد الخليط هاكو. شتو قلت لكم شويه فيونداشي وشويه سكالوب، ما راحش ياخذ بزاف اللحم، ولا ديري شويه هكا، دخلي شويه هكا، فوالا اللحم شويه هكذا هكات باش نعمرهم هكا شويه. عندي كات باسكو. ومن بعد تحكمي الشامبينيون، دخلي لهم الشامبينيون عبالك لداخل، لازم تابيلي شويه عليهم. تابيلي شويه عليهم باش يدخل شويه شامبينيون. ومن بعد تحكمي هنايا لاصوص اللي قلت لكم عليها، طيبتها اللي في الكاسرونه. هاي نبدا نجيبها. لاصوص اللي قلت لكم عليها تاع الفرماج، قلت لكم اللي فيها الحليب، ديري هكذا. ولا كي كنا درنا اللحم نزيدو نشمخوهم، فهمتوا؟ تشمخي كي ديري اللحم ولا تبداي تشمخيهم هما الدولين باش تولي تحطي اللحم تاعك وهكذا، وتحطي لو شابو تاعك هذاك هكذا. لو شابو تاعك تحطيه هكذا من فوق، تحطي لو شابو تاعك من فوق هكذا. هادو هما
باش يجوا هكذا نتكلو. راني نكمل هادو كاع يديك ونعاود لخياتي. هنا كيما راكم تشوفوا راني جبت باش نقطعهم. شوفوا هنايا باش نقطعهم ديروا، تحبوا ديروا كيردون تحبوا لازم ديروا هكا. شوف باش نقدر نقطعهم. شوف شغل ديروهم ان غولو. بسم الله 3 ومن بعد هنايا ندير توجور اختياركم نتوما لي ديكوراسيون. تحبي ديري له ها وهذا تحبي ديري لها زيتونه راكم تشوفوا هكذا، وهذا نديروا لها كورنيشون، وهذا نعاود ندير لها سوسيسو هذاك تاع الفلور هكذا. ها هو كيفاش يجي، هاو كيفاش يجي. شو البسكويت غولي هذا يجي. انا نكمل نقطع هادو مع قلت لكم نوريكم، راني نوريكم غير بشويه. المقله تاعي راهي تسخن. هنا نزيد نوري لكم بعد لي كوتي كيفاش نقطعهم. كنت خفيفه عليكم في لي فيديو باسكو نديرهم بزاف قصار هكذا باش كاع ينك الناس كاع يقدروا يشوفوهم. نوريكم كيفاش تخرجوا زياده هكذا. شوفي تخرجي زياده منا اوب تلقاي زياده، ومن تلقاي اوب زياده. هو يدير هكذايا. وحده اللي تقول لك زعما ما عندهاش لي كيردون منها يتقسم بالك تقولي ها يتقسم لك حبيبه. ها يتقسم ومن بعد تحبي تشبحي. هذا حبيت نشبعهم هكا باش يجوا شبان. هاو باش نوريكم بلي يشد تمتم في الفريجيدار. هذه قلت لكم للصيف، قلت لكم للناس تاع الصيف اللي تحب تروح هكذا للبحر تدي معاها لي زونفون تو سا، نروحو ناكلو حاجات خفاف ظراف. واحد اللي ما عندوش لا فيوند داشي سي با لا بين باسكو حنا اوبليجي تكون عندنا اللحم اوبليغاتوار في الدار. هذه اوبليغاتوار تكون عندنا لا فيوند. فوالا هكذا نشبعهم ونوريكم كيفاش نقدمهم. حنا كيما راني نوريكم كملت هكا باش تشوفوها مليح طابلتي ان شاء الله. هكذا وانا نبدل معاكم هكا. شوفوها هادوما هامليك يجو ما شاء الله. شوفوا كيش يجو، شوفوا كيش يجو ان غولي يجي شباب. فاصون نزيد ندير لكم دي شوز هكذايا ان شاء الله باذن الله. هنا ناكومبانيو سي نورمال. هنا لي صوص اللي يكونوا عندكم، دي صوص اللي يكونوا عندكم. وهنا الشكل، شوفوا الشكل شحال شباب، الشكل شباب بزاف. شوفوا الشكل حاجه جديده. فوالا دي شغل دي همبرغر حاجه جديده. وهادوما تاني على بالكم هادو قبل ما تاكلوهم تسخنوهم في الميكرووند باش يكونوا على بالكم. وهنايا تشي كباب. ها هي هنايا نقول لكم تحبي ديري تشيز كباب ولا تحبي ديري لي سكالوب. سمحوا لي باش ندير لكم. هنا تحبي ديري سكالوب ولا ديري تشيز كباب، وهما يجوا هكذا في ان فيغ هكذا. حطوهم في دون ان فيغ هكذايا يتبريزونطاو هكذايا. هذه هي اكله خفيفه تاع صاب فيفي. نقول لكم لي سالاد خليتهم ديغيير جوبلي. لي سالاد كوم داب نحطهم لكم توجور هامليك لي سالاد. هنا درت موخيتو، هنا درت موخيتو باش نشربو. فوالا ديروا هنايا خير. فوالا هذه هي طابلة صاب فيفي تجيكم غير بالجديد خواتاتي. هذه ماكله صيفيه. فوالا لي صوص كيما تحبوا نتوما. نقول لكم ابوني ولايكي وبارطاجيو قناتي قناه خير. نقول لكم اللي دخلوا لقناتي مرحبا بكم، دخلوا معايا بزاف في قناتي. نقول لكم مرحبا بكم، واللي خرجوا نقول لكم بسلامه. ما حبيتوش ديروا الخير ماشي وجهكم تاع الخير، ما نقعدش نبوسي فيكم باش تجوا ديروا الخير. قناتي نورمال ما فيها تطياح، ما فيها نتوما تحبوا وين يكون السينما. انا ما نديرش سينما، انا هكذا راني بزاف عليا خطتني السينما اختي. فوالا هذه هي. باي باي.